السلام عليك يا أمير الله في أرضه وحجته على عباده السلام عليك يا أمير المؤمنين أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاته وعملت في كتابه واتبعت سننى نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى شواره فقبضك إليه باختياره وألزم أعداءك الحجة مع مالك من الحجة فالغته على جميع خلفه اللهم فاجعل نفسه مطمئنة في قدره راضية في قضائه مولغة بذكرك وجعاه محبة لففوتي أوليائي محبوبة في أرضك وسماءك صابرة على نسول بلاء شاكرة لفراض به نماء ذاكرا لتوابغ آلاء مشتاقة إلى فرحة لقائه متزودة للتقوى ليوم جزائه مستنة بسننه عونيائه مفارقة لأخلاق أعدائه مجهولة عن الدنيا بحمدك وسماءك اللهم إن قلوب المخدتين إليك وادها وسبل الراغبين إليك شارقا وأغناء القاضين إليك واضحا وأفهدة الحاربين منك فاضحا وأصوات الضاقين إليك صاحبا وأبواب الإجابة إليهم مفتخا ودعوة من ناجاك مستجابا وتوبة من ناب إليك محمولا والإغانة من استغاد بك موجودا والإغانة من استغاد بك مبدودا وعدادك لعبادك منجزا وزللا من استغادك مخانا وأغمال العابدين لتيك محفوظا وأرزاقك إلى الخلائط من لدنك مازلا وعوائد المديد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مبتورا وحوائج خلقك عندك مقضيا وجوائد السائلين عندك مغفرا وعوائد المزيد متواكرا ومواعد المستطعمين مفترا ومناخل الصماء متررا اللهم فاستجد جغائي واقبل السنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وغلي وفاطمة والحزم والحسين والتسعة المغصومين في الدرية الحسين عليهم السلام إنك ولي أغبائي ومستغناي وغاية رجائي وغاية رجائي في منقلبي ومسوعي أنت إلهنا وسيدنا ومولانا اغفر لي أوليائنا وتحفرنا أعداءنا واجعلهم من أبانا وأظهر كلمة الحق واجعلها الغليا وأظهر كلمة الباطل واجعلها التفنى إنك على كل شيء فدير شكرا للمشاهدة